البلد دي محتاجة واحد بمرجعية إسلامية يقوم البلد كده، وهو ده اللي من حقه يحكم. لا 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 لا، البلد دي ما ينفعهاش إلا واحد بخلفية عسكرية، وهو ده اللي من حقه يحكم. كل الكلام اللي بيتقال ده ولا ليه لازمة. البلد دي محتاجة ترجع لأصحابها الحقيقيين. احنا نشوف حد من ولاد الملك فاروق، ملك ابن ملك كده، وديكوا شايفين اللي حصل فينا في 60 سنة اللي فاتوا. كل دي خناقات حصلت وبتحصل وهتحصل، وكل واحد بيكون شايف نفسه الصح، والتانيين لازم نخلص عليهم. اتفرجنا في الكام سنة اللي فاتت لحد دلوقتي على الخناقات اللي على الحكم، من أول مرسي والسيسي وقوات الشرعية في اليمن، مرورا بالأمير محمد والأمير نايف في السعودية، وصولا لخناقة قطر والسعودية، وإن هم عايزين يجيبوا واحد من التاني بدل تميم لأنه هيكون أحسن من وجهة نظرهم. الأخ أحمد القطان نبرته فيها تهديد. أنا ما أعتقد أنه هو قد هذه المسؤولية أنه يقولها. لا أنا قدها وقدود إن شاء الله. لا ما أنت بقدها. كل واحد بيكون شايف إنه له الحق إنه يحكم، وإن باقي الناس مش مؤهلة للمنصب الحساس ده. بس الفكرة هنا هنمشيها إزاي؟ كل واحد يعمل تفويض، ولا بالمظاهرات ونقعد نعد عدد المؤيدين في كل مظاهرة، ولا نسمع الكلام اللي بيتقال على شاشة التلفزيون والإعلام؟ وما أدراك اللي بيتقال هناك. اللي يقدر يكون رئيس مصر لازم يكون راجل، واللي يقدر يكون راجل هو الفريق أول عبد الفتاح السيسي. الموضوع ده أساسه هو سؤال مهم جدا. على مر التاريخ، من أبسط القبائل اللي اتوجدوا من آلاف السنين لحد السويد والنرويج في وقتنا الحالي، السؤال هو مين اللي له الحق إنه يمارس السلطة؟ مين اللي ادى الحق إن يقول نعمل ده وما نعملش ده وتتكلم باسمنا؟ شرعيتك فين؟ ببساطة، مين اللي له الحق يحكم؟ إجابة السؤال ده بتختلف من مكان لمكان ومن زمان لزمان، بس لازم تكون إجابة مقنعة إلى حد ما للي هيتفرض عليه السلطة دي، وطبعا شوية قوة برضو عشان نجبرك تخضع للسلطة دي. في القبائل الصغيرة ممكن تلاقي الإجابة عندهم بسيطة وسهلة. إجابة السؤال ده بتكون الأكبر سنا هو اللي يقرر ويحكم ويتكلم باسمنا. بس طبعا الإجابة دي مستحيل تنفع في العصور الحالية. في إجابة تانية في القبائل، وبتكون الأقوى بدنيا أو الأكثر مالا أو عبيدا أو أي حاجة، وبعد فترة بتكون الإجابة دي هي عبارة عن النسب، بمعنى إن اللي له الحق يحكم ابن الحاكم السابق أو جوز بنته أو أخوه، أي رابطة نسب. بس السؤال المهم هو الدين فين من كل ده؟ عرف القبيلة أو المسؤول عن الدين في القبيلة دي، بغض النظر عن الدين ده إيه، كان لازم يدي موافقته للحكام حتى لو بشكل صوري، يعني يحضر مناصب تنصيبه ويبقى قاعد جنبه كده عشان يقول للناس اللي بتسأل ليه الجدع ده له الحق يحكم ويتكلم باسمنا ويأمرنا واحنا نطيعه، فالإجابة تكون ليها جانب ديني مقدس، فالناس تقتنع أكتر بالإجابة. هو الدين بيقول إيه؟ على فكرة مش لازم يقولك إن ده الإله، مع إن في منهم قال كده، بس ممكن يقولك إن هو بينفذ اللي الآلهة عايزين، أو بيحمي الدين عشان كده الدين بيباركه ويأيده. طب ده في التاريخ، ودلوقتي والله الخلطة دي كانت ولا تزال في بعض الأماكن الخلطة المتماسكة لإجابة السؤال. فالإجابة بتكون ببساطة إن ده ابن الحاكم أو أخوه، فهو من العيلة المالكة، وممثلي الدين موافقين عليه، فشرعيته جاية من رابطة الدم مع جانب صغير أو كبير من الدين. الكلام ده مش عندنا احنا بس، في أوروبا والفترة طويلة كانت خلطة النسب للعيلة المالكة وموافقة الكنيسة هي الخلطة المعروفة، والكنيسة هنا كانت بتتدخل بتعيينه بمعلمة أو بمباركة منها، وتطور الموضوع وقال لك إن ده الحق الإلهي له إنه يحكم. وطبعا حفلة التنصيب لازم تكون في الكنيسة عشان يأكد إجابة السؤال بتاع مين اللي له الحق يحكم، ومفيش حد من عموم الناس يقدر يقول أنا الحاكم أو أنا الأنسب أو أنا الأفضل. وحتى لو حاول يعمل كده لازم له قوة ضخمة يشيل الحاكم نفسه من مكانه ويكرر نفس الحكاية من أولها مع شرعية الدين والنسب لأولاده من بعده. طيب
في إجابة تانية على السؤال بتاع مين اللي له الحق يحكم دي؟ في حاجة تانية اسمها شرعية الإنجاز. يعني الراجل ده كان قائد عسكري وانتصر في حرب، أو حرر حاجة، أو أول فترة في حكمه بعد ما مسك الحكم عمل نهضة أو حرر حاجة أو انتصر في حرب، فهيكمل حكمه. وجزء من الإجابة على السؤال بتاع مين اللي له الحق يحكم بتكون إنجازاته. فلما حد يسأل ليه الشخص ده له الحق يحكم أو يعترض عليه، الجواب هيكون أصل هو ده اللي عمل. لاحظ إن أي حالة من اللي بتدي شرعية دول، سواء النسب أو الدين أو الإنجاز، ملهاش علاقة بمواصفاته ولا بأدائه ولا بتدخل عموم الناس. هنجري شوية بالتاريخ ونتفرج على الحتة دي. اللي نابليون بونابرت بيتنصب إمبراطور لفرنسا سنة 1804. احنا هنتفرج على المشهد ده عشان فيه خلطة جامدة كده وهنركز عليها. على فكرة المشهد ده مش من خيال المخرج، ده مبني على لوحة رسمها لويس ديفيد بتعليمات شخصية من نابليون. يعني يا إما الكلام اللي انت شفته ده حصل بالظبط بالألوان والهدوم اللي انت شفتها في اللقطة دي، أو نابليون كان عايز يقول ويوصل للناس ان ده اللي حصل بالظبط. المهم هتلاحظ هنا ان نابليون هو اللي بيحط التاج على راسه ومش البابا، مع انه كان حاضر، وكان حاضر قاعد كده على جنب. في اللقطة دي نابليون بيحط التاج على راسه كأنه بينصب نفسه امبراطور على فرنسا بناء على انجازاته اللي هو عملها. والكنيسة بعيد لانها مش جزء اساسي من اجابة السؤال ليه نابليون له الحق يكون امبراطور ويحكم فرنسا. وفي نفس الوقت نابليون جه بحركة كده عشان ينتقل من القنصل الاول ليكون امبراطور. اللقطة اللي انت شفتها دي بعدها بكام سنة نابليون هيتجوز بنت امبراطور النمسا، ودي بنت من بنات عائلات محترمات من عائلة هابسبورغ، ودول عندهم ملوك كتير في اوروبا. المهم نابليون هيعمل كده عشان يعمل صلح مع امبراطورية النمسا ويضمن شرعية الامبراطورية ولعيلته من بعده. ايه بقى الموضوع ده؟ احنا ركزنا على المشهد ده عشان هنلخص منه افكار كتير. احنا مش هدفنا الاساسي الجزء التاريخي، احنا مش في حصة التاريخ. اجابة السؤال على ان مين اللي له الحق يحكم، مين اللي بيتمتع بكلمة الشرعية، ده سؤال ازلي من اقدم العصور لحد دلوقتي. والامير محمد وقوات الشرعية في اليمن ومرسي والسيسي في وقتنا ده نفس القصة ونفس الصراع. فعبر العصور في عدة مصادر لإجابة السؤال ده أو الخلطة منهم، وكل واحد بيحاول يجمع أكبر مجموعة عشان يأمن حكمه. والمشهد اللي احنا شفناه ده مجمع الحبة دول مع بعض. وعشان أي حد يجاوب على سؤال الشرعية ومين اللي له الحق يحكم دول، فالإجابة هنلخصها في 3 حاجات ملفوفين بحاجة مهمة. أول حاجة بتكون إجابة السؤال ده هي النسب، ببساطة إن ده ابن الملك أو أخوه وعشان كده هو اللي له الحق يحكم. تاني حاجة هي الإنجاز، الراجل ده عمل إنجاز معين قبل كده فإجابة السؤال ده أصل ده اللي عمل. تالت حاجة هي الدين، سواء الكنيسة أو أي مؤسسة تانية مقبولة عند الناس بتقول إن الراجل ده حبيبنا أو مدعوم مننا أو إحنا موافقين عليه، فبيكون له الحق يحكم. واللي هيعترض عليه هيكون عقابه سماوي. مش مهم على فكرة يكون ده صح أصلا في الدين ولا لأ، المهم المؤسسة الدينية المهمة تقول كده، إن شاء الله يكون الكلام ده ضد الدين نفسه. دول ال3 إجابات، أي واحدة فيهم أو الخليط بينهم محتاج قوة عشان تحميه، ومقدار القوة دي بيختلف حسب قوة الإجابات دي. في ناس بتكون شرعيتها على قدها والإجابة مش مقنعة، فمحتاجين قوة ضخمة عشان يضمنوا استقرار الوضع. لو ركزنا على أهم مصدرين للشرعية قديما أو حديثا في بلادنا الجميلة، شرعية النسب وموافقة الدين اللي متحوطين بالقوة،
هنلاحظ ان ليهم شوية خصائص كده. واحد، انهم ابديين مش مرتبطين بمدة، طول ما الراجل ده عايش وقادر في السلطة، فالشرعية بتاعته مكملة سنة 50 هي الشرعية معاه، فانا ابن الملك وعلى طول هفضل كده. الحاجة التانية، هو حلو ولا وحش ما تفرقش، مفيش اي علاقة بالاداء سواء كان فاشل او ناجح، فمفيش اي مؤشر يخليك تفقد شرعيتك او تغير الاجابة بتاعت السؤال وتقول لا خلاص كفاية ملكش الحق تحكم وهتمشي عشان ادائك وحش. الحاجة التالتة، ان ملهمش اي علاقة بالكفاءة قبل ما اتولى، فانا ممكن اكون مجنون او طفل عنده 10 سنين بس انا بحكم عشان انا ابن الملك والمؤسسة الدينية معاه، فانا كفء او لا مش مهم. الحاجة الرابعة، الشعب وعموم الناس ملهاش تدخل قوي في تعيين او شيل حد، لان الشرعية مش جاية من عموم الناس، الشرعية مصدرها النسب والدين متحوطين بالقوة. خامس حاجة بقى واخر حاجة، نزع الشرعية دي بيكون في الغالب بعنف وقوة اكبر من القوة المحوطة الشرعية الموجودة. احنا ركزنا على نابليون عشان ده في مرحلة تاريخية والناس بتدور على اجابة تانية للسؤال بتاع مين اللي له الحق يحكم، سؤال الشرعية. لاحظ اننا بنتكلم على ما بعد الثورة الفرنسية والكلام بتاع المساواة وحقوق الفرد بينتشر، لسه ما بقاش هو الاصل ولكنه بيزيد مع الوقت. مع التطور الناس وصلت لاحدث اجابة على سؤال الشرعية، الاختراع البشري الحديث اللي اسمه الانتخابات اللي بيشارك فيها عموم الناس. فاكر السؤال اللي سألناه لكم في الحلقة اللي فاتت عن هل الانتخابات بتدور على الإجابة الصح والمرشح الصح والحزب الصح والبرنامج الصح؟ مين اللي قالك أصلا إن إحنا بندور على الإجابة الصح؟ ما هو لو حضرتك أنا وإنت عارفين الإجابة الصح هننتخب ليه؟ تبقى أغبياء لو عملنا انتخابات. بصراحة دي تبقى طريقة غريبة جدا للوصول للصح إحنا نعمل انتخابات. فكرة الانتخابات ان انا وانت مش عارفين الصح اصلا او مختلفين في الاجابة الصح، وعشان كده بنعمل انتخابات، مش عشان نوصل للاجابة الصح لاننا مش عارفينها او مش متفقين عليها او في اكتر من صح. الانتخابات مش طريقة توصل لاي اجابة صح، لا، احنا بنحاول نحل المشكلة بتاعت الخلاف باجابة مؤقتة. الموضوع مش عندنا احنا بس، هما في السويد والنرويج حتى مش بيتكلموا عن الصح والخطأ كشيء نسبي، لا، هما اصلا في الانتخابات عارفين ان دي طريقة مش لإجابة السؤال بطريقة صحيحة، لا، دي طريقة اعطاء الشرعية وطريقة جديدة حديثة لإجابة السؤال مين اللي له الحق يحكم. ولما بيعملوا استفتاءات على اي حاجة بيكون الهدف اعطاء شرعية للنتيجة بغض النظر عن صحتها وخطأها وبغض النظر عن قناعاتك انت وهو فين الصح وفين الغلط. الانتخابات كمصدر لاعطاء الشرعية. على فكرة ملحوظة بس، احنا في الحلقة دي بنتكلم على شرعية الحاكم نفسه مش شرعية الدولة ولا شرعية كيفية ممارسة السلطة، دي مواضيع تانية. يا عم التعقيد ده ابسطها لك وتعالى نطلع من الدين وتدخله في السياسة والتدخل الخارجي ودي ثورة ولا انقلاب وكل ده، وخليني أسألك سؤال عام بخصوص السلطة. مين اللي له الحق يتكلم ويقرر باسم المهندسين في مصر؟ مين اللي له الحق يتكلم ويقرر باسم المحامين في المغرب والمعلمين في الجزائر والدكاترة في العراق وهكذا؟ هو نفس السؤال الأزلي من أيام القبائل قبل الميلاد لحد دلوقتي بتاع ممارسة السلطة على مجموعة من الناس. مين اللي اداك الحق تمارس السلطة عليا؟ مين اللي اداك الحق تتكلم باسمنا؟ لو أخذنا المثال بتاع الدكاترة وقلنا مين اللي له الحق يتكلم باسم الدكاترة ويحط قوانين ويشارك في وضع لوائح للنقابة عشان يحدد الدكتور ده يعمل ايه والدكتور ده ما يعملش ايه؟ في حد ممكن يقولك لا، الدكتور مجدي يعقوب له انجازات كبيرة وهو شخص كويس وهو ده اللي يتكلم باسمنا ويمثلنا. وفي واحد تاني يقولك لا، احنا هناخد الدكتور عبده او الدكتور السيد او الدكتور علي لان عنده مستشفيات كتيرة وده من عيلة ابا عن جدا دكاترة وعارفين كل الخفايا، هو ده الاختيار الصح. وفي واحد تالت يقولك لا،
هتيجي جهة من بره من فوق اللي هي الحكومة وتعين حد وتقول ده اللي هيمثلكوا ويتكلم باسمكوا كدكاترة، وبدل الخناقات، ودي وسيلة أأمن وأريح. خلي بالك، شيل الحكومة وحط الحاكم أو السلطة أو الكنيسة أو المؤسسة الدينية أو تدخل خارجي وهتفهم أنا قصدي إيه. جهة من فوق أو جهة تدعي علاقتها بسلطة عليا وتحط حد وتدعمه. الثلاث حاجات دول ليهم أي علاقة بنجاح الدكتور ده أثناء ممارسة عمله كنقيب أو رئيس للدكاترة؟ طب عشان نشيله من مكانه هنعمل إيه؟ دول باختصار الإجابات القديمة على السؤال مين اللي اداك الحق تمارس السلطة عليا. الثلاث حاجات اللي بيتحوطوا بالقوة عشان تفرض الإجابة، وأي حاكم بيحاول يعمل له خلطة كويسة من الثلاث حاجات دول مع القوة. طب إيه بقى موضوع الانتخابات كإجابة جديدة؟ ده هيرجعنا لأفكار مهمة اتكلمنا عليها في الحلقة 9 عن الدولة الحديثة، والحلقة 13 عن قيمة الفرد ومشاركته. فأنت كشخص وكإنسان مش تابع، ولازم تشارك وتختار اللي يمارس السلطة عليك، وحتى لو جه عكس اختيارك بس لازم تشارك، عشان انت مش رعية ولا تابع، انت مواطن مشارك في هذه الدولة. اختراع الانتخابات هو اختراع بشري حديث كإجابة السؤال مين اللي الحق يحكم ويمثلنا ويتكلم باسمنا، ومش إجابة الصح فين. الاختراع ده في أحسن حالاته من المفروض إنه أأمن في نقل السلطة، وفي مقياس للأداء، وفي مشاركة لعموم الناس، والشرعية الممنوحة منه محدودة بفترة زمنية وقابلة للنزع بدون قتال. طب احنا بقى في دولنا الجميلة فين من كل ده؟ وإجاباتنا شكلها ايه على سؤال الشرعية ده؟ ومين اللي له الحق يحكم؟ لأن احنا ما عندناش انتخابات بجد إلا في حالات نادرة خاصة. احنا عندنا إجابة ابن الملك أو الأمير مع رشة دينية أو رشة إنجازات في دول الخليج والمغرب والأردن. طبعا مع اختلاف سلطات الحاكم في كل دولة، لأن يعني ملك المغرب والتركيبة السياسية في المغرب مش زي البحرين، ولا السعودية شبه الأردن، وهكذا. المهم، الإجابة بتكون النسب مع مسحة دينية تختلف شدتها من بلد لبلد، بس كلهم بيستخدموا الدين كدعم للاستمرار. يعني تحريم الخروج على الحاكم والموضوع ده، مع ان في خلط واضح بين الدولة والحاكم، بس ده مش موضوع. اما بقى بالنسبة لشرعية الانجاز فدي موجودة، واضافة للشرعيات اللي فاتت. في حالة الامارات مثلا الناس ببساطة بتجاوب وتقول ما هو هم دول اللي عملوا دبي، وهكذا. فاجابة السؤال مين اللي له الحق يحكم بتكون ولي العهد، ابن او اخو الحاكم الحالي، والحاكم الحالي هو ابن او اخو اللي قبله، والدين مش معترض عليه او بيدعمه لو الناس فكرت في اجابة تانية بتأكيد شرعيته. وفي حكام زي قطر والامارات عندهم شرعية كمان، وهي شرعية الانجاز الاقتصادي بغض النظر عن اسبابه. التركيبة بتاع الثلاث حاجات دول اكيد محتاجين قوة اقل عشان يفرضوا الاجابة بتاعتهم. وارجوك ما تقوليش ان الدين الاسلامي ما بيقولش كده ودول شيوخ السلطان، لان الحكام في كل الاديان وفي كل العصور مش مهتمين قوي الدين بيقول ايه، اكتر ما هم مهتمين ازاي الدين هيستخدم في سؤال الشرعية ده، سواء لتأكيدها او لتخويف الناس من تغيير الاجابة. لو انت شايف ان الاجابة بتاعت سؤال الشرعية دي مناسبة ليك ومناسبة للزمن اللي احنا فيه، خلاص انت حر، محدش يقدر يجبرك من بره بالبحث عن اجابات تانية. انت بس محتاج تفكر لوحدك، هل الرابطة بتاعت الدم دي لها علاقة بالاداء حلو ولا وحش؟ لان هو مكمل على طول في ممارسة السلطة عليك. وهل اجابة السؤال مرتبطة بمدة ولا طول ما هو عايش؟ وهل الناس هتشارك في اعطاء السلطة وسحبها منه؟ ولو كنت عايز خلاص تشيله من مكانه، ايه الحل؟ يعني دول الملوك والامراء في منطقتنا الجميلة، طب الجمهوريات ايه مش هتعلق عليهم؟ في الحقيقة دول وضعهم أسوأ، وسؤال الشرعية محتاج إجابة مقنعة ومعها قوة أكبر لفرضه، وساعات
دعم خارجي. فالثلاث حاجات اللي متحوطين بالقوة اللي بيدوا الشرعية وبيجاوبوا على السؤال، اللي هم النسب والدين والإنجاز، فيهم مشكلة والقلب من جوه مخوخ. المفروض جمهوريات بقى، فالمفروض نشيل فكرة النسب والتوريث كإجابة على السؤال، ويتبقى الإنجاز أو الدين. أو لو أنت قلبت جمهورية يعني حاجة حديثة بقى، محتاج تفكر في إجابة حديثة على السؤال زي الجمهوريات في العالم اللي هي الانتخابات. بس لسخرية القدر سمعنا عن ابن مبارك وابن القذافي وابن علي عبد الله صالح وابن حافظ الأسد، وفي بوادر كلام على أخو بوتفليقة. ولسخرية القدر برضو بنسمع كلام مقتطع عن فكرة الخروج على الحاكم. ما هو حضرتك في مشكلة حقيقية لأي رئيس مسك الحكم وهو بيجاوب على سؤال الشرعية، فتلاقيهم بيدوروا وبالذات في الفترة الأولانية من حكمهم على أي إنجاز أو أي مشروع ضخم، أي حاجة كمحاولة لإجابة السؤال، يعني شرعية الإنجاز. أو تلاقي الحاكم من دول بيدور على دعم خارجي عشان يقوي مركزه وهو بيجاوب على سؤال الشرعية. مش بس كده، إعادة خلق مفهوم النسب في الجمهوريات، وسمعنا عن أبناء وإخوات الحكام. ما طالما الحكاية قوة ومحدش عنده أي مصدر تاني للشرعية، فابن أو أخو الحاكم عنده حاجة زيادة عنهم. وطبعا ده مفيد لطبقات معينة في السلطة عايزة استمرار الوضع، بس ده مش موضوع. المهم خلق فكرة النسب من جديد لمنح الشرعية جوه الجمهوريات كإجابة على السؤال، حتى لو ما بيسموهاش الشرعية. ولسخرية القدر كمان، في الجمهوريات اللي عندها مشاكل مع الخطاب الديني أيا كان، بتلاقيهم يركزوا قوي على فكرة الخروج على الحاكم، لأن هي بتساعدهم في إجابة سؤال الشرعية. حضرتك إحنا من المحيط للخليج إجاباتنا على سؤال الشرعية ومين اللي له الحق يحكم هي إجابات قديمة متجمدة في القرن ال18، والباقي كله شكليات. وانتخابات الرئاسة والبرلمانات دول معمولين لحاجات تانية. من غير انتخابات حقيقية إجابة سؤال الشرعية في القرن العشرين والقرن ال21 فيها مشكلة. في بعض الدول الإجابة مقبولة للناس، فالحاكم محتاج قوة أقل ودعم خارجي أقل، ومش بتسمع كلام الشرعية ده قوي. وفي دول الإجابة من جوه مخوخة وبيحتاج قوة تصل للقمع والقهر والدعم الخارجي، وحتى مش عارفين يعملوا أي إنجاز. والمصيبة كمان لو الحاكم في الجمهوريات مات، فالسؤال بيتفتح من أول وجديد للي أخذ السلطة من أول وجديد عشان يحاول يملى القلب بأي إجابة على السؤال. سؤال مين اللي له الحق يحكم وبناء على إيه في منطقتنا في مشكلة حقيقية. ومرسي والسيسي وقوات الشرعية في اليمن هي نفس المشكلة، بس هنا العقدة موجودة في المنشار، مخلوطة بتدخل خارجي على صراع داخلي في مرحلة الناس عايزة تجاوب السؤال بالطريقة الحديثة، أو على الأقل مش عجباها الإجابات القديمة، وفي صراع يفرضوا عليهم الإجابات القديمة. الناس عايزة تشارك في هذا الموضوع، وكل ده نتيجة صغيرة اللي عملوه الناس في تونس، لأن هم فكرونا ذكرتم جيلا تجور ولاته أن لم يبايع واليا أو شاها، من منكم اختار الولاة ببيعة من جاء يطلبها ومن أعطاها. آخر حاجة بقى، إجابة السؤال مين اللي له الحق يحكم دي إجابة خاصة باللي بيتمارس عليه السلطة، وحط 10 خطوط تحت اللي من يمارس عليه السلطة، لأنه هو الوحيد اللي لازم يكون له الحق أو الرأي في مين اللي هيمارس عليه السلطة السياسية. وما ينفعش يجي حد من بره ينظر ويدعي المحبة والخير والسلام ويقول له اعمل كده واعمل ما يعملش كده. محدش من بره مسموح له يجاوب على السؤال ده أو يتحكم في الإجابة غير الناس اللي بيتفرض عليهم السلطة. Mubarak be seen as a dictator? Look, Mubarak has been an ally of ours, and it would be, I would not refer to him as a dictator. Saddam Hussein and his sons must leave Iraq within 48 hours. Their refusal to do so will result in military conflict commenced at a time of our choosing.
فكرة ربط ممارسة السلطة السياسية على مجموعة من الناس بالانتخاب ما بينهم دي قيمة بتقدمها السياسة عندهم، وهي مفتاح مهم جدا لينا للتفكير والاعتبار والبحث عن حل عندنا. مش بس كده، دي قيمة عشان ننقد السياسة عندهم. ازاي؟ عشان لما بيتدخل حد من الخارج ويكلمنا في الشرعية وفلان شرعيته سقطت وفلان شرعيته ما سقطتش ويتحرك على هذا الأساس، فهو بيدمر قيمة أساسية في السياسة عندهم، وهي فكرة إن محدش يمارس عليك السلطة السياسية أبدا إلا لو أنت شاركت في وضعه في مكانه بالانتخاب، ومحدش هيديله السلطة أو يسحب منه السلطة من غير موافقتك. طبعا انتوا عارفين أنا قصدي إيه وعلى مين وبتكلم على مين، بس ده مش موضوعنا في مجموعة الحلقات دي. وعموما اللي بيقبل بسقوط قيمة من السياسة عندهم لتحقيق مكسب مؤقت هنسيبه مع رد فعل الصحفي العراقي ده. سؤال الحلقة، وده سؤال ليك انت تفكر فيه على رواق. احنا مش هنجاوب على السؤال ده في مجموعة الحلقات اللي شغالة دلوقتي زي ما شرحنا اسبابنا في الحلقة الخاصة اللي عملناها. السؤال هو ايه علاقة البيعة واهل الحل والعقد بإجابة السؤال مين اللي الحق يحكم؟ هل البيع واهل الحل والعقد في احسن صورها وفي اسوأ صورها؟ فكر في الحالتين. يعني لو فكرة ان في حاكم بايعه الناس يعني مع اهل الحل والعقد، اجابة السؤال ليه الجدع ده هيكون السلطان او الامير او الخليفة او الملك؟ هل هي مجرد شكلي بسيط عن فكرة النسب اللي عليها غطاء ديني زي ايام زمان ابن الملك والكنيسة بتدعمه وباقي اختلافات شكلية لاختلاف الدين؟ ولا هي الانتخابات بتاعت السويد والنرويج بالظبط بس بصورة حديثة مع شوية اختلافات في الشروط والضوابط؟ ولا هي ولا ده ولا ده وحاجة مختلفة عنهم تماما وإجابة تانية خالص؟ قبل ما تتسرع في الإجابة شوف حجج الناس التانية، لأن في ناس واقفة على كل الاتجاهات. فأنا بسألك أنت، لأن إجابة السؤال ده محدش هيجاوبها غيرنا احنا طبعا ما اقصدش البرنامج هنا، انا قصدي انا وانت وهو وهي وكل سكان المنطقة المنكوبة بتاعتنا، هم اللي هيعرفوا وليهم الحق الحصري في اي اجابة يختاروها. لو انت على اليوتيوب ما تنساش تعمل لنا شير ولايك وسبسكرايب وتدوس على الجرس عشان يجيلك اشعارات بالحلقات الجديدة. اما لو انت على الفيسبوك فما تنساش تعمل شير ولايك ومنشن لاصحابك. اشوفكم الحلقة الجاية.